دي بقى هنا. طب دي محطوطة ليه؟ فين الوصل؟ الشاحن ده جايبه جديد، ازاي مفيش الوصل دي بقى؟ دي العلبة، ده هو ده. أنا شاكك انه متبدل. اتفرجت على فيديو ال65 واط غير ده، جاب طول واكل العلبة كلها. ده ايه ده؟ وشحنت بشحن 45 واط، ده المفروض ان هو 65. اداني يتشحن بأسرع من 65. ده خد معايا ساعتين، انما التاني ساعة. ال45 في شحن غير ده.